السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هتكلم النهارده عن تكملة القصة التانية والتالتة. هتكلم باختصار شديد، انا مش كاتب، فانا هتكلم من مخي تاني نفس غلطة تاني، بس اتمنى يعني تبقى المرة دي صحيحة. ازيك يا محمود؟ ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ احنا وقفنا اخر مرة على المرحلة بتاعت الصباع ما بعد الصدمة. هنخش بقى بعدين عن المرحلة التانية. المرحلة التانية عبارة عن قصة هي تكملة مرحلة الكورة، ان انا بعديها دخلت تالتة اعدادي او تاني اعدادي، انها فاكر، بس انا نختصر ونخلينا تالتة اعدادي على طول، لان بعديها حصلت حالة كورونا لما قعدنا كلنا في البيت. بس هحكي لكم مشوارين بسيطين حصلت في 2019 في سنة تانية او اواخر سنة تانية وبدخل على سنة تالتة. كان في دوري الابطال اللي كسبوا ليفربول ساعتها بهدف محمد صلاح بتاع ضربة الجزاء قدام توتنهام. جاب ليها في النص النهائي، كان ماتش ساعتها كان نادي برشلونه كان بيجابها زي راح في الذهاب في الكامب نو، جابت 3-0، وكان ماتش كان هدف ميسي الشهير بتاع ضربه حره في الزاويه التي يسكنها الشيطان اليسون طبعا، وكانت كانت ايام جميله. جيت رحنا ساعتها الماتش دوت وجبنا الهدف. جينا بقى في العوده خلاص ضمنين ان احنا خلاص كسبانين، وبتخرب الشم طبعا. احنا فشخنا طبعا ضرب ساعتها وكانت يعتبر ما قبلها كانت اللي هي بدايه النكسات على برشلونه. كانت في 2018 طلعنا من روما، بعديها في 2019 طلعنا من 2018 طلعنا من روما، 2019 طلعنا من ليفربول، وحصلت ان احنا دخلنا في تالتة اعدادي. الترم الاول في شهر 3 كان ما بين شهر 8 2017 19 شهر 9 2019 لغايه 2020، فحوالي في شهر 3. في الوقت ده حصلت ان جه الوزير ساعتها، كان الوزير طارق شوقي وزير التربيه والتعليم، وكانت لسه دخلت كورونا، كانت مرض كورونا فيروس كورونا كان دخل علينا جديد ساعتها راح الوزير قال لك ستوب كده، اولى وثانيه وثالثه ورابعه وخمسه وسته واولى وثانيه اعدادي اركن على جنب. ليه يا باشا؟ قال لك لا، اصل في مرض جديد اسمه مرض فيروس كورونا نازل وفشخ الدنيا، هنعملوا زي حظ كده تجوال عشان خاطر برضو ما حدش يمرض من الطلاب وتحصل مرحلة من مراحل الامراض العدوية. واحنا ما كناش عارفين المرض ساعتها خطر دوا غير لما راح في احباب وسطينا كتير رحلوا او فترة احنا مرينا بيها. وانت قاعد كده صلي على النبي، نسيت اقول لك جهز كوباية الشاي بتاعتك، انا اسف حقك عليا وجهز كوباية الشاي بتاعتك عشان خاطر لسه نايم، ممكن الموضوع يبقى طويل سيكا قاعد كده ترحم على امواتنا واموات المسلمين، وترحم على الناس اللي توفت في الفتره بتاعت المرض الكورونا دي، تمام. ونرجعوا لفكره. فجه في يوم 10/3 كانت في غبره كده ومطر غريب كده، وكان لسه اللي هي نهايات الشتاء عشان مش يعتبر لسه في نهايته. ودخلنا في مرحله كورونا كانت بقى بعد 3. كنا احنا في تالتة اعدادي. كانت تالتة اعدادي ملهاش حوار الابحاث، لان الوزير قال لك من اولى لغايه تانية اعدادي ابحاث، واولى وتانية ثانوي هتمتحنوا في التابلت، وتالتة ثانوي هتنزل امتحاناتها في شهر 6 عادي. وكانت اولى وتانية اعدادي هتمتحن في التابلت في البيت، وتالتة اعدادي هتنزل هي وتالتة ثانوي الامتحانات. طبعا احنا خوفنا ساعتها، قال لك لا، حياه الطالب مهمه، حياه الفلان الفلاني مهم، ملناش دعوه. وفعلا لقينا مرة واحدة ان الوزير بعد ضغوطات الهاشتاج حياة الطالب اهم، حياة الطالب اهم من التعليم، وده طبعا شيء خاطئ. كلا الاتنين اهم، والتعليم مهم، محدش يقول التعليم مش مهم، التعليم مهم بكرة وبعده. وقعدنا ساعتها نقول لا، لازم التعليم مهم ولازم نعمل ولازم نسوي ولازم لغاية ما اقتنعنا في الاخر، لغاية ما اقتنع الوزير ان هو لا خلاص هنعمل خلاص، خلي تالتة اعدادي بما انها تعتبر سنة نقل، وهي اصلا مش هتبقى سنة نقل في وقتها، خليها مع تانية واولى اعدادي وتالتة، وخليها مع اولى وتانية اعدادي في يعتبر ابحاث. فكانت فكرة الابحاث انك انت بتروح بتكتب بحث، بتبعت بحث تبحث عنه على جوجل، بتخش مثلا بحث عن البيئة، بحث عن الزراعة، بحث عن الصناعة، وكان كل سنة تختلف عن البحث بتاعها. لغاية ما دخلنا الامتحانات. دخلنا الامتحانات في الترم الاول خلصنا، دخلنا بقى في الترم الثاني، قعدنا نذاكره اللي هو نذاكر الابحاث، نكتب الابحاث. فكان في فئتين، في فئه كانت بتدح حرفيا، وهي معتمد لك ممكن ابقى بجانب الفئه اللي كانت بتدح دي، وهي كانت اكبر غلطه
ومش اكبر غلطه هي كانت، لو ما كنتش عارف طريقه معديه طريقه غيرها ما كنتش زماني اصلا فكرت ان انا اعملها. بس انا كانت اللي هي اي حاجه قدامي وعملتها وخلاص يعني. كانت الفكره الاولى كانت تخش تكتب البحث بايديها. طب يا ابني ما انت كان ممكن تصور وتنزل زي الباقي الفئه الثانيه يعني، اللي هي كانت الفئه الثانيه كانت تاخده كوبي وتاخده وحطاه في الفولدر بتاع الابحاث وخلاص كده البحث اتعمل ورقي وتروح تمسك وتبعته في المدرسه وخلص على كده. ده كان في فئه كده كانت تعمل كده. لا بس انا كنت بكتب بايدي يعني اللي هو ايه يعني في مصداقيه قويه انا في يعني يقول لك ايه الواد ده فنان، الواد ده اكتشاف. في مصداقيه انا في الكتابه. وفعلا كتبت انا بايدي، وكان معايا واحد اسمه عبد الله محسن وزيد العشري، بس اعتقد ان زيد العشري لسه زعلان مني في الموضوع دوت، فاحنا اسفين عم العشري. يا ابني وانا مش زعلان والله، مفيش حاجه. في ايه انت فاكرني زعلان؟ وكان في عبد حماده كانوا بيكتبوا معانا في الابحاث. على العموم ودينا الابحاث كانت في اواخرها في شهر 4، كان في اخر 4 كان زي اللي احنا فيه دلوقتي في النص 4. الموضوع ده عدى له 4 سنين انت متخيل. وكان برضو في شهر 4 ده كان ماتش برشلونه نابولي في ربع النهائي، او مش في ربع النهائي، وكان في دور المجموعات. احنا ساعتها لعبنا بايرن ميونخ في نص النهائي، الخطه اللي حكيها لك بعديه كده يعني. دخلنا عملنا ابحاث وديناها المدرسه ساعتها، وكانت برضو ما كناش بنطلع كتير لان كان في حظر ما بعد الساعه 6 ما كنتش مثلا تطلع من الشارع يعني. ولو كنت هتطلع كنت تطلع تجيب مثلا حلاوه، تجيب مثلا اكل، تجيب مثلا علاج، تمام. بس مستحيل تجيب حاجه مهمه لان المرض قال مثلا بيختفي بالليل. كان في وقتها كان في اللي هما الميمز اللي هو زي كده اللي هو يعني المرض بيختفي بالليل وبيظهر في الصبح. بس هو برضو كان في الوقايه خير من العلاج. كل الناس برضو تاخد بالاسباب ان هي بتنزل بتاخد الوقايه وكده، ويعني كان الموضوع متعوب فيه يعني في وقتها، وكانت مجهودات عظيمه يعني من الدوله في وقتها. رحنا ساعتها ودينا الابحاث زي ما قلت لك وخلصنا. دخلنا على المرحله اللي احنا مستنيين النتيجه ومش عارفين هل الابحاث دي هتدينا النتيجه ازاي. هل مثلا تدينا مثلا انا كنت جايب 119 من 180 من 140 جايب 119 من 140. فهل مثلا هيضيفوا 119 على 119 التانيين فيبقى مثلا تبقى مثلا 2 في 9 18 و20 مثلا 238 اللي هو الضعف. حلو. فما كنتش عارف مثلا هنعمل ايه. بس ففي الاخر راحوا فعلا قالوا اللي عمل الابحاث ونجح فيها. طبعا المدرسه كلها نجحت، المدرسه كلها على مستوى الجمهوريه كلهم نجحوا. اللي نجح بياخد الشيك كده اللي هو ايه، خد يا باشا الشيك كامل، خد النتيجه كامله اللي هي 280 درجه اللي هم قصدي 240 140 التانيين. فمثلا لو واحد مثلا جايب 140 في الترم الاول فهو ده معنى اصح في الترم التاني مقفل، فهو كده ايه جايب الدرجه النهائيه. طبعا ما كانش في حاجه جايب درجه تانية في الترم الاول غير الدحيحه، وانا كنتش من الدحيحه عشان كنت جايب 119. فانا يعتبر جبت حجم التوتال الاثنين 259 من 280. كان في وقتها 259 دخلك ثانويه عامه. طبعا كان في حاجات غير الثانويه عامه، كان في صنايع وكان في زراعه، بس هو كالواقعي او كنظره عامه ما بعد ان هي لازم ما بعد اعدادي انت لازم تخش ثانويه عامه كمعظم عائلات، لانك انت مثلا تبقى دكتور مهندس طبيب. ما هي طبيب ومهندس ما تقلش او اجلش يعني، خلي المستمع يضحك. ها مفيش كوبايه شاي عشان انا يعتبر ايه مصور بالليل ومكسل اعمل واحده لنفسي، او ممكن اروح اعمل واحده بس استناني. A few moments later. المستمع طبعا مفيش بقى بتتفرج على الفيديوهات بتاعتي، بس ان شاء الله يعني ايه باذن الله عبد الرحمن عجل ومهند هيظبطوني ويخلوا الدفعه بتاعتهم تتفرج على الفيديوهات. احلى مسا على الشباب عبد الرحمن عجل ومهند واحمد عساف، واحلى شباب للمونتاج عم احمد رحيم. وكوبايه الشاي يا نجم، عملت لك كوبايه شاي عشان خاطر لسه انا اظبطك يعني. طبعا احنا وصلنا ساعتها قلت لك كل واحد يشوف هيخش ايه، دخل ثانويه عامه، دخل صنايع، عايز يبقى دكتور ولا مهندس ولا طبيب. فكوبايه الشاي اهو. اتمنى تكون انت عملت كوبايه شاي برضه عشان تدعي لي برضه تتمزج يابا. ما ينفعش تشربش كوبايه شاي اللي متمزج. لو انت من محبين القهوه
روح اضرب واحده جو، بس ما تكترش عشان دماغك ما توجعكش يعني. فوصلنا احنا خلاص كل واحد يبقى دكتور مهندس، وفعلا دخلنا احنا ثانويه عامه عشان خاطر ايه نحقق الغايه ان احنا نبقوا دكاتره يعني او مهندسين. وساعتها خدنا صوره حلوه ساعتها في سنه اولى دي، انا فاكرها ساعتها كانت مع الشباب، كانت مع شباب والله كويسه خالص يعني في ثانويه عامه في اولى ثانوي. بس انا هرجع كده ايه حاجه ورا كده لو تفتكرها. فاكر ماتش 8-2؟ ايوه فاكر ماتش 8-2. انا عارف انك عايز تضربني، عايز تشتمني، تخش تقول ايه، بس انصحك ما تشتمنيش، لان انا مش هحكي لك عن ان احنا كنا حلوين، كنا زي لكن احنا زي الخرا في وقتها. بس اتمنى تبقى ذاكره يعني تفتكر انك انت كنت بتشجع مين في وقتها ووصلت لفين. كانت ماتش 8-2 انت فاكر؟ عشان لسه هحكي لك لسه هتقدر ماتش القاضيه ممكن انا داخل لك في السخين، داخل لك في التغيير. انا احبك بقى برشلوني ماتش برشلوني كتالوني برشلوني مدريد اهلاوي زملكاوي كده انا هظبطك. انا مش دعوه بمدريد النهارده لان انا مش حاكي حاجه عن مدريد. فساعتها لعبنا الماتش 8-2. طبعا هو ماتش مؤلم صراحه، اللي هو ماتش في الذاكره لا ينتمحي، لان انا برضه هو بالذات معانا، لان انا يوم 14 الماتش 14/8/2020 بعديها على طول صباح يوم كان 15/8 كان يوم عيد ميلادي. فهات ذاكرة أسوأ من الذاكرة تبقى ماتش في ماتش زي كده يعني ذاكرة سيئة جدا يعني. الماتش ده كان بس ما شاء الله يعني كله ضرب لزق، ضرب من أول 5 دقايق. جه عمك مولر جايب لك هدف في الدقيقة، ساعتها كان في الدقيقة الكام؟ انت كنت جبت هدف مولر في الدقيقة الكام؟ في الدقيقة الرابعة. طبعا هو توماس مولر ما يتوصاش في المواضيع دي، ده في الدقيقة الرابعة قال لك ده كان في الدور الكاس، كنا في الدور الربع يعني. توماس مولر جاب هدف في اول 4 دقايق. بعدها ب3 دقايق بالضبط راح جه سؤال شيت كوره، ماتش بقى ايه 1-1. طبعا احنا فرحنا في وقتها ما نبقاش كدابين، احنا برضه عملنا حوالي 3 هجمات 4 هجمات اخفنا بيهم الخصم يعني. بعد كده ما وصلناش للجون بايرن ميونخ خالص. بعد كده بريزيتيتش جاب هدف في الدقيقه 21. طبعا احنا اصطدمنا يعني، احنا اللي هو احنا ما عملناش حاجه يعني مع 2-1، وماتش باين عليه كده من شكله ومن طريقته ده هيبقى فيه مصيبه. تمام. جنبري جاب التالت، جنبري ابن الصعيد يا ابن الكلب. وهي اصلا تحس ان تشكيله البايرن كانت تشكيله تحسها تشكيله انتقاميه يعني ايه، غير ان كوتينيو جاب هدفين في اخر 10 دقايق. بس تحس ان كوتينيو كان في وقتها او البايرن وقتها كان هو عايز يحسسك انك انت عايز يكسرك باي طريقه، انك انت مكسور في الماتش اللي هو العوده بتاع ماتش الاربعه بتاع ليفربول وبرشلونه. بس هو راجع عايز يضربك، اللي هو لا انت في دماغك انت مش ضاربني في 2015 لا انا هضربك، انا هتطلع بقى تقول لي انا فعلا. وقد كان يعني جينا لعبنا احنا طبعا وصلت لك الهدف الثالث، مولر جايب هدف رابع. طبعا احنا صدمنا يعني 4-1 في الشوط الاول، لا مؤاخذه في الكلمه هيعملوا لنا ايه في الشوط الثاني هيعملوا لنا ايه في الشوط الثاني يعني احنا صدمنا صدمه وعره يعني. هو هيعمل ايه لا مؤاخذه في الكلمه، هيعمل ايه اكتر من كده. تمام. بدأنا تسخين سويس بقى ايه واكل لك واحده كده مباصه باين من ميسي باين اتذكر، جبنا هدف الثاني فكان 4-2. قلنا احنا بس خلاص نرجع دفاعيا، نرجع ندافع. لقينا بقى جواو كيميش ممثل علينا بالخامس. تبدا بقى الصدمه ان احنا لو جاب فينا اهداف تاني فدي مصدر بيجي حفله اهداف يعني. طبعا جه الابن البار جدا جدا يعني، ابن البار للنادي ليفاندوسكي جاب لك هدف، اللي هو عارف انت عامل زي مين، عامل زي كريستيانو رونالدو في الهدف الدبليو كيك كده، جه راح سجل في الجمهور. بعدها ما كملش قيمه الموسم، راح ما كملش حوالي 4 اشهر راح اليوفي. حصل كده اللي هو قال لك ايه انا ما اقدرش يعني، برشلونه هو النادي الاحب الى قلبي، اللي هو الحب في الحب، اللي هو الكل في الكل. وفعلا عم ليفاندوفسكي جاب فينا الهدف.
من بعد بص هو احنا من بعد الدقيقه 80 فاحنا اتدمرنا كليا كفكره ان احنا نرجع في بالريمونتادا. فجه ليفاندوسكي جاب ايه هدف، طبعا هدف صاروخي، طبعا ليفاندوسكي ما بيتوصاش. فيليب كوتينيو هدفين في الدقيقه 85 والدقيقه 89 وخلص الماتش. الماتش بالنسبه لنا كان وصمه عار حرفيا، ان احنا يعني سكتنا عن المهزله دي، لان بعديها ما كملش لعب 4 ولا 5 ماتشات تاني ومشي. وما طلعناش بموسم صفر، لان ما بعدها احنا طلعنا بموسم صفري. يعني الحمد لله ميسي ممكن لو تكون ميسي معاش الموسم الصفري اللي احنا عشناه في 2020 يعني. فجاء بعدها ميسي عاش اللي هو الموسم الصفري، وقعدنا احنا طبعا نلطمه. طبعا كان صباح عيد ميلادي، وبعد كده مرينا بشهرين 3. طبعا احنا كبرشلونية مش مصدقين، بس بنحاول نتأقلم على الوضع، يعني ان احنا بنشجع وتشكيل فرقة زي دي يعني. وزي ما قلت لك ده كان اول ماتش اتفرج عليه كامل وقتها، يعني كان اول 90 دقيقة اتفرج عليهم في دوري الابطال مع برشلونة. يعني تخيل من 2017 لغاية او من 2015 لغاية 2020، يعني خليها 5 سنين يعتبر انا ما بتفرجش على برشلونة كماتشات كاملة اللي هم 90 دقيقة. اتفرج 60 وامشي 50 وازهق كده. فلكن انا لما تعمقت في الكوره في الماتش اللي هو البصمه اللي هي الوحشه في وقتها. 8-2 كانت صعبه صراحه، واتمنى يعني ما بعد ان احنا حاولنا نتاقلم. احنا كنا زمان بنضرب الناس ضرب جامد زمان يعني، مش دلوقتي. فيا ليت الزمن يعود يوما، بس مع بيب جوارديولا بقى وايه ما تعشمش زيادة على اللزوم احمد، لان العشم بيوديك لورا مصنع الكراسي، وانت عارف بقى اللي بيحصل ورا مصنع الكراسي مع برشلونة يعني. الله، لو انت عملت الشاي يبقى خسارة اللي انت عملته ده يعني. ماشي، اسمه قناة كوباية شاي وساعتين جد يعني، فتخيل انت ما بتشربش شاي، انسان مريض. انت متخلف يا ابني. فدخلنا احنا في اولى ثانوي، ومساعتها خدنا التابلتات وعشنا مرحله الثانويه العامه. كانت مرحله اولى جميله، لان احنا امتحنا في مدرسه وكان السيستم بتاعه يقع، كان يعتبره ناجح في اولى والتانية. كده في سنه تانية قال لك ممنوع امتحان على التابلت، عايز امتحان على التابلت ممنوع، كان ممنوع ساعتها. وبعد كده رحنا ساعتها حلينا امتحان زي بوكلت، امتحان مجمع، والامتحان تالتة امتحانات ساعتها كان مجمع على بعض. بعد كده امتحان تالتة كان الترم التاني اللي هو سنة أول، كان امتحان مجمع على بعض. دخلت سنة تانية أنا مريت بمرحلة صعبة ساعتها، وزي مرحلة بص هو أعتقد إن كل مراحل الاكتئاب بتبدأ في الثانوية العامة أو في تالتة إعدادي، في أواخر تالتة إعدادي، لأنها بتبقى أنت بتذاكر أو أنت أغلبية وقت فاضي. فبتسيبك مراحل الاكتئاب برضو مع نضجك العاطفي ونضجك الشخصي، وعلاقاتك النفسية والعاطفية والشخصية مع نفسك لو هي قوية، ما تخليكش مثلا تبقى شخص مكتئب. مرحلة الاكتئاب اللي هم مرحلة اللي هو انت بتخش تزعل طول الوقت في أولى إعدادية. والحمد لله أنا حلينا الموضوع إلى حد ما يعني، أنا قاعد مستمر مع تالتة ثانوي يعني. خلصنا طبعا امتحانات تانية ثانوي، كان امتحانات على التابلت، وكان كل مرحلة أولى والتانية كانت مراحل إنك أنت بتشوف النادي بتاعك بينهار. 2021 متصعدش، تنزل دوري أوروبي وتطلع موسم صفري. في 22 نفس الشيء، بس أنت بتشوف ده كأس العالم بتطلع، يعتبر مطلعش موسم صفر. في 22 طلعت أنت بكأس العالم طلعت بكأس العالم كان ميسي كان ساعتها كنت تقول اللي بيطلع بكأس العالم ساعتها كان يقول لك ميسي معاه كأس العالم، فخلاص يبقى ميسي ايه ابننا، فاحنا معانا طلعنا بموسم، طلعنا ببطولة. عارف الحاجات دي. جينا بعدها في تانية ثانوي حصل نفس الشيء، انا باين ببطولة. ما طلعناش احنا موسمين ورا بعض صفري، بس احنا طلعنا من موسمين ورا بعض من دوري الابطال. في 2023 برضه طلعنا 3 مواسم احنا ما صعدناش لدوري الابطال كمجموعة اولى وتانية، كنا ننزل الدوري الاوروبي. تمام. جيت في 2024 اللي هي السنة دي صعدنا للنص النهائي، ربع النهائي احنا في دلوقتي اللي احنا هنلعبه في باريس. اللي احنا كده هنلعبه في باريس، اللي احنا كسبنا الماتش 3-2. كده العودة في الملعب اولمبيكوس اللي هو بتاع برشلونة، اللي هو ربنا يسهل لو برشلونة تكسب باريس، اللي هو الباريس طبعا باريس عنيد، وطبعا بوجود كيليان مبابي فهو الموضوع رخم حرفيا. السلام عليكم.
فجينا بعدها في تالتة ثانوي. كتالتة ثانوي انت ممكن تسألني ايه رأيك يا احمد؟ خدنا تالتة ثانوي في 23 خدنا الدوري 22 خدنا دوري ريال مدريد ساعتها، يبقى احنا طلعنا موسمين صفريين باين. خش بقى على مرحلة تالتة ثانوي. انت هل مثلا تطلب من نصيحة من واحد تالتة ثانوي من دخل جاب مجموع قليل، ولا تاخد من جاب مجموع كبير؟ انت برأيك انت هتختار ايه؟ انا برأيي انك لو عايز تاخد نصيحة من ثانوية عامة خد من كلا الطرفين، اللي شايف اللي فيها اقرب لحالتك النفسية وحالتك الاجتماعية في وقتها وحالتك الدراسية اسمع منه واشتغل بيها. ممكن مثلا ناقصك حاجة 2 3 هو ده، لكن كونك قاعد تالتة ثانوي معتمد على الغش، معتمد على الدنيا بتاعتك دي، انت ممكن تنجح في الغش تمام، بس عند الله عز وجل يعني مش هتوفق يعني بالتوفيق اللي انت نفسك فيه. هتحس نفسك انك انت تايه اكتر ما اي حد تايه، بالذات ما بعد بتاع دي. هو الناس بتقول لك عدان دي انا اهو نجحت جبت مثلا 90% 80% 70%، جبت مجموع عالي يا عم ودخلت كلية خاصة ودخلت كلية عادي وممكن ما توفقش بعدين، كله بإذن الله، بس يعني ان الله لا يصلح عمل المفسدين يعني. فما تحاولش انك انت تعمل غلط وفي نفس الوقت تقول يعني يا ريت ما كنت عملته. طب ما ده غلط، مش غلط تغش وتاخد حق غيرك ليه؟ طيب انا بعاتبك اهو ليه؟ طب انت نجحت بالغش وتوبت لربنا، هل هتعرف ترجع؟ لا، ما تغشش تاني، وحاول الناس اللي شايفاك بنظرة اللي هي الوحشة دي حاول تتكلم معاها وتفهمهم انك انت كنت بتعمل ايه ووصلت لفين، وممكن مثلا حياتك تتدمر ممكن في اي وقت، بس انت تقبل الأسوأ لانك انت اللي بدأته. بس انت لو تقبلت ورضيت عن نفسك في وقتها هتلاقي وقتك انك انت تقبلت الموضوع عادي، تلاقي نفسك تمام الدنيا زي الفل، ومش هتحس ضيق الصدر انك انت ما عملتش اللي عليك. انك انت لما مثلا ربنا يبتليك بحاجة تلاقي دوا نتيجة سبب الابتلاء ده عشان خاطر النتيجة اللي انت واخدها بالغش، فانت حاول انك انت لما تيجي تتقبل نتيجة تقبلها بصدر رحب، لان لعل وعسى لو انت فعلا حابب تتوب وربنا انزل عليك البلاء دوا حاول انك انت تستمر في التوبة بتاعتك. لكن انت لو كان جالك الابتلاء وتبطع نعمة ربنا وبتغش فلا، يعني انت غشيت خلاص ماشي. طب واللي نجح جاب مجموعة عالي يا صاحبي انت احسن من اي حد، كفاية انك انت عملت اللي عليك في وقتها وشدت حيلك وتعبت عشان توصل للمرحلة اللي انت فيها. كفاية نظرة نفسك بعدين ما دخلتش حاجة نفسك فيها او ما دخلتش اللي كنت انت عايزه، بكرة وبعده لما تيجي تقعد مع نفسك انت مجموعك قليل زي انا كده عادي، بس بكرة وبعده انت هتحس بالفخر اللي انت كنت فيه، يعني هتحس بانك انت عملت حاجة في وقتها. واقبل الابتلاء زي ما انا قبلته في وقتها وبحاول اتقبله. طبعا هو ابتلاء يعني على حسب قدر الابتلاء على حسب دينه يعني، فيعني هي مرحلة صعبة، اتمنى تنجح فيها واتمنى تعدي فيها على خير، وانك انت تبقى انسان يعني كويس في وقتها في ثالثه ثانوي. كانت مراحل حلوه في اولى وثانيه ثانوي، اتعرفت على اصحاب كتيره كان معايا اصحاب برضو من اعدادي ولسه قاعدين معايا، واتعرفت على صاحب المونتاج صاحب السمك مايك وكله محمد عبد الرحيم صديق وحبيبي. يا سلام يا اخي والله العظيم اخلاقك العاليه دي احرجت ميتين اهلي وخلت هعيط. وشلة السوالم طبعا عشان خاطر ما انساهمش كلهم، ومن تحت برضو دكاترة والمهندسين والتجارة والآداب، طبعا ناس كتيرة يعني حبايبي كلهم، ناس في المنيا حازم عادل وناس حلوة برضو. ماتش 1-2-1 لو عايزني احكيهولك ممكن احكيهولك الفيديو الجاي في ماتش قادم ممكن، بس دلوقتي انا حكيت لك عن الحلقة الأخيرة، او مش الحلقة الأخيرة، انا مش هحكي لك عن اللي حصل في مرحلة الكلية لان انا ما مريتش بيها، فانا ما اقدرش احكي لك حاجة انا مريت بيها غير لما اشوف النادي بتاعي يتوج بدوري ابطال اوروبا في النادي في ملعب ويمبلي، بقى احكي لك بقى عن الماتشات كلها، احكي لك بقى عن مرحلة الاعدادية، مرحلة الكلية بتاعت انا ومرحلة المعهد اللي انا فيه.
بس فنصيحتي ليك انك انت تأقلم مع الموضوع وحاول انك ما تقبل الابتلاء بصبر وبصدر رحب كده، لانك لعل وعسى يعني يغفر لك ذنوبك في ابتلاءك دوت. بس ما تعاندش، ما تحاولش تعاند انك انت لو انت مش جاي تقول ما قدرش، بس حاول. اتمنى تبقى انت بخير، تذكر انك حلو، تستفعل كل ما هو حلو، واتمنى لك انك انت تبقى باحسن حال. لايك، شير، سبسكرايب، المشاركه. طبعا انا بكلمك على الفيسبوك. طبعا أنا يعني لما اجي انزل حاجه اشترك، يمكن اعجبك في يوم من الايام، يمكن تقول انا كنت بتابع الانسان ده من هو صغير مثلا. فده كله ترفيه يعني، وكل دي كانت مرحله مريت بيها. دي يعتبر اخر حلقه في مرحله الطفوله. ان شاء الله ان بقى بعد كده هحاول احلل الماتشات على مدار الاسبوع كله على حسب المقدر يعني. فدعواتك ان شاء الله يعني ايه بالتسهيل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.